أمس إلغاء سهرة افتتاح مهرجان تيمقاد الدولية، وذلك بسبب خلل تقني خارج عن النطاق، وغادر الجمهور الغفير من المدرجات وهو في حالة غضب مما اعتبروه فضيحة غير مسبوقة. السهرية ما كملتش، حبست même pas 10 دقائق. قالوا لنا هيا خلاص، لقينا جماعة تخرج، هرب الوالي، هرب جماعة. الاخطاء ال techniques، les erreurs techniques هذو يصراو partout، تسمى ماشي غير غلطه تاعهم ولا غلطه تاع واحد معين ولا واحد مسؤول معين. لازم تنظم حاجة مليحة ولا بدلوه حوزوه، هذا وما دار والو. هذو يتمسخروا بالعباد هكا، صح بزايد. هذو في ولاية فاشلة وما دير والو وحنبقاو هكا. العطب كان كهربائي الكتروني، فكان من مستحيل يعني نعاود نرجع في 10 دقائق او ربع ساعة وكان كلش انتهى. والالات التقنية الالكترونية نسميها كما نحب كانت يعني حبست، كانت تكسرت، كانت شعلت، كانت راحت يعني فجأة، يعني كما شفتوها لاحظتوها في الحفل. كل الآلات الأدوات يعني الكهربائية الإلكترونية كانت انطفأت فجأة. والعطب مانيش تقني، العطب راهو كهربائي إلكتروني.